بقيت ناعسة. تفيقتني ماما حيت عندي الطيارة مع 10 الصباح. وافقت دوشت وجمعت باليستي ولبست حوايجي. مع النزلة عطيت الشيفور دا الباليزة للطوموبيل وانا بركت فطرت مع ماما وبابا. مني وصل الوقت ودعتهم ومشيت ركبت في الطوموبيل وبقيت غادا في الطريق كنتصنت المزيكا توصلت للمطار. جريت باليستي ومشيت قديت الأوراق وكل شي وركبت في الطيارة. درت الكاسك ونعست. تفيقتني المذيعة. نزلت خديت باليستي ويبان لي خويا علي. مشيت كنجري عنده عنقته وهو هزني وبقى كيدور بيا. قلت ليه توحشتك اخويا. قال لي توحشتك الخنيفيسه ديالي. هز ليا باليستي وركبنا في طوموبيلته بقينا غاديين تدخلنا في واحد الحي فيه غير الفيلات وقفنا قدام واحد الفيلا واعره. دخلنا ليها كانت فنه. قلت لي ناري وليتي لاباس عليك الشيطان. فيلا عندك واعره. قال لي راه خدمتي هادي ولات عندي شركه خاصه. وقلت لي ويلا وريني البيت راني عيانه بغيت نتكا شويه. قال لي البيت اللي عجبك خوديه. مشيت كنجري كنقلب في البيوته وخديت واحد البيت زوين عنده البالكون وتيطلع على البيسين. صايبت حوايجي في البلاكار ودخلت دوشت وخرجت تكيت شويه تفيقني عالي. نزلت تعشيت وبقيت انا وياه كنهضروا كنعاود لي على المغرب وعلى والديا وكل شيء. جاني نعس طلعني خويا لبيتي. فقت الغد دخلت دوشت ولبست بيجامتي قصيره وبانطوفه ديال ميكي ماوس. جمعت شعري بحال كعيكه وبديت نازله وكنغوت وعلي وعلي باغا نفطر والقرض فينك. وصلت الصالون تصدمت. عرفت شكون لقيت؟ كان مراد بير كيضحك مع علي. قلت لي صباح الخير. قلت ليش كدير انت هنا؟ هو يقول لي جيت نشوف صاحبي علي عام هادي ما شفتو. قلت لي شنو دابا علي صاحبك؟ هو يدور عندي علي خويا. قال لي واش كتعرفوا بعضكم؟ قلت لي هذا ولد المدير المدرسه ديالي اللي قريت فيها الباك. هو يقول لي علي مراد هو اللي كنت خدام عنده وعاوني توقفت شركتي. قلت له وصافي من هاد الروك انت عارف فين هو الفطور راه فيا الجوع. هو يقول لي يا خويا ناري باقا مضروبه على كرشك. ويقول ليه مراد ديما هكا خويا. قلت ليه شنو هو؟ راه كرشي هي اللي دايمه ليا. هو يقول لي يا خويا صافي سيري الكوزينه غتلقاي فطورك فطري وجمعي الطابله وإلا خليتيها غنهرس لك داك الراس. ومشيت قلبت على الفطور ما لقيت والو طلع ليا الدم عرفتو كيضحك معايا. عمرت واحد القرعه ديال الماء ودرتها مورايا ومشيت عنده. قلت ليه خويا حبيبي ما لقيتش الفطور نصايب لك معايا. قال لي اختي الحبيبه صايبي لي انا ومراد نيت راه باقي ما فطرنا. قلت ليه واخا. وخليته تحضر راسو وخويت عليه الماء. قلت ليه باش تعلم جيت نخدم على بوك راه جيت نرتاح انا. ويقول لي خويا ينعل امك شوفي كي رديتيني. ومرات بقى كيضحك ومشيت غفلته وخويت عليه داكشي اللي بقى. قلت له وانت تعلم باش تبقى تضحك. ويقول لي يا مراد وناري واش مصديه انت يلا. قلت له وانت لاش كتضحك عليا. تميت غاده ومشيت نصايب فطوري. المساخط بقاو فيا. مشيت طلعت للبيت عالي هزيت فوطه وجوج جاكيطات ونزلت مشيت من مورا عالي وبديت كنشف ليه في شعره. هو يقول لي عارفك حنينه. قلت ليه هاك لبس الجاكيط راه غيضربك البرد. وشفت درت في جهه مراد قلت له وانت شد نشف شعرك ولبس الجاكيطه ديال عالي راه للبرد. قال لي شكرا. عطيتهم ليهم ومشيت للكوزينه كنوجد الفطور غير ليا. نمشيو للحوار اللي دار بين علي ومراد. قال لي علي هادوك الشوفات اللي كنتي كدير في الشمس؟ قال ليه مراد تنهد عادي. قال لي واخويا طايحه خايبه هذا العشير. ويقول ليه مراد والحب ما كيشاور. قال لي علي قلتيها ليها بعدا. قلت لا ما جاتش الفرصه. ويقول لي علي وهي كتبغيك. قال ليه ما عرفت بعض المرات كتبان ليا كتبغيني وبعض المرات لا. قال لي علي غنعاونك ولكن والله تجرحها تنسيف عليك هذيك راه اختي اللي معطانيش الله فهمتي. ويقول ليه مراد في عيني يا خويا علي. نرجعوا عند شمس كملت فطوري وبديت غادا عندهم وهما يسكتوا. قلت له مالكم سقلتوا خلعتكم. ويقول لي يا مراد حاشا غير سالينا الهضره. قلت لي مزيان. قلت لي عالي بغا نخرج اليوم. ويقول لي اجلي الخرجه تنرجع. قلت لي منين غترجع؟ قال لي عيطوا لي البارح من واحد الشركه ندير معاهم صفقه وخاصني نمشي واحد جوج سيمانات هذه. قلت لي طفول الحمار والله ولكن انا اللي مستيا جيت عندك. ويقول لي وصافي من الفشوش دغيا غنرجع ونخرج انا وياك. قلت لي صافي امتى غتمشي؟ قال لي غدا في الصباح. خويا مراد غيبقى معاك. قلت ليه مالي بنت لك شاده سكاته تخليه معايا.
ويقول لي صافي كلمه وحده غيبقى معاك هنا حيت كنثق فيه. قلت ليه والله صبرني وصافي. انا طالعه لبيتي، طلعت وخليتهم، بقيت في بيتي كندرب على البريك دانس، تعييت ونزلت لقيت مراد مشى. قلت لي خويا مراد مشى؟ قال لي باش يجيب حوايجو. قلت لي مزيان، شنو نديرو في الغدا؟ ويقول لي اللي بغيتي. ايوا مشيت للكوزينه، صايبت الغدا خفيف، تغدينا وساليت ومشيت شعلت التلفازه، درت واحد الفيلم كوميدي، ضحكتي مسموعه من راس الدرب، بقيت كنضحك تنزل عليه حتى هو برك يتفرج معايا، شبعنا ضحك. شويه صونا الباب، ناض عالي حل. قلت ليه شكون عالي؟ قال لي غا مراد. ايوا سكت وكملت فيلمي. مشى علي قطع التذكره، طفيت التلفازه وطلعت لبيتي، تكيت وشديت تليفوني، بقيت كونيكتا تتحل الباب. كان مراد. قلت ليه ما تعلمتيش تدق الباب؟ يقول لي وفمك فيه السم الله يستر. قلت ليه شنو باغي دابا؟ قال لي تغديتي ولا نصيب لك شي حاجه؟ قلت ليه لا تغديت غير ارتاح. ايوا بقيت في بيتي تداني نعاس، فقت على صوت خويا قال لي خلفيستي فينك فيقي. قلت له شنو كاين مالك؟ قال لي غا بغيت نسلم عليك حيت طيارتي دابا. قلت لي علاش شحال الساعه دابا؟ قال لي دابا راه الفجر غيأذن. ايوا نزلت مع خويا لتحت، لقيت مراد حتى هو فايق. ايوا سلمنا على علي، ويدور خويا علي عند مراد قال لي رد البال لاختي وحطها في عينيك. قال لي مراد قال لي غير تهنى. وانا نقول لي راه اختك راجل، بغيت نقول لك عول عليا وتهلا في راسك. ايوا مشى علي وانا بلا ما ندوي مع مراد طلعت لبيتي كملت نعاسي. ايوا صباح الحال، فقت دخلت دوشت وخرجت لبست حوايجي. ايوا تميت نازله، لقيت مراد واقف في الكوزينه وكيصفر. قلت لي صباح الخير. قال لي صباح النور. قلت لي اش كدير؟ قال لي كنصايب الفطور. قلت لي قلت لي وحيد باش نصايب فطوري. قال لي تفضلي. ايوا مشيت وقفت حداه وبديت كنوجد فطوري. كان باقي طرف واحد ديال السكر، شفنا في بعضنا. قلت ليه ما تحلمش. قال لي هذاك ليا. طرنا عليه بجوج، جات يدو فوق يدي دغيا نطرتها، خليت ليه السكر ودزت كنوجد في بلاطو، كملتو ديتو حطيتو. ايوا جلسنا وفطرنا بجوج. قلت ليه غنخرج وعشيه غادي نجي. قال لي فين؟ قلت له انت مالك فين؟ ما بغيت نخرج. قال لي ما غتخرجي. قلت له واش تسطيتي؟ هو يقول لي غنخرجوا بجوج ولا بلاش. قلت له وانت شكون باش تحكم فيا؟ ويقول لي انا اللي مسؤول عليك. ايوا تعصبت، قلت ليه شكون انت كاع باش تحكم عليا؟ ايوا لحت الكاس القهوه اللي عندي لحتو في الارض وطلعت بدلت حوايجي، لبست لبسه اخرى ومشيت للبالكو، بركت شديت التليفون وبديت كونيكتا، دويت مع الكليكا ديالي اللي في امريكا. اعتذرت ليهم حيت ما قدرتش نخرج، بقينا كنهضروا شحال ديال الوقت. شفت الساعه لقيتها الوحده. ايوا نزلت نتغدى حيت فيا الجوع، لقيت الدنيا مجموعه. هو في الكوزينه، قربت وتصدمت، لقيت الدم فوق البوطاجي. شفت في مراد، لقيت يدو مضروبه وكتنزف. قلت لي مراد يدك كتنزف. قال لي ماشي مشكل. قلت لي كيفاش ماشي مشكل؟ اجي برك هنا انا غنداويها لك. ايوا ديتو للصالون بركتو، رحت البيت عالي خديت الدواء ونزلت شديت يدو وبديت كنداويها ليه. قلت لي باش ضربتي يديك؟ قال لي الكاس اللي هرستي. قلت لي سمح لي حيت انا السبب. قال لي ماشي مشكل. قلت لي صافي برك انا غنصايب لك الغدا. ايوا نط غسلت يديا ووجدت صايبت البيتزا حيت كنعرفها ودرت عصير ديال الليمون وديتهم حطيتهم. ويقول لي انت اللي صايبتي هادشي؟ قلت لي قلت لي خاصني نمشي نتقدى، ما كاين والو، هادشي اللي كاين. قال لي واخا الله يعطيك الصحه. قلت لي تقد تاكل بيدك حيت راه اللبنيه هي اللي مضروبه عندك. قال لي غنحاول. هو يحاول يهز الطرف، مني جمع يدو تقصح، حطيت الطرف اللي في يدي وهزيت طرف اخر. قلت لي صافي انا غنوكلك. وبديت كنوكلو وشربتو المناضه تشبع. قال لي صافي شكرا. قلت لي هانيه وبديت كناكل وهو حاضيني وشويه وحلات ليا. هو يهز كاس الماء عطاه ليا وانا نعيق بيه حيت شد الكاس بيد اللي كضرو. ايوا شديت داك الكاس وخويتو عليه. قلت ياك ضرك يديك دابا فاتك. قال لي واش تسطيتي نتيا؟ علاش خويتي عليا الماء؟ قلت لي حيت كذاب. خليته نط. بركت في الصالون خدمت التلفازه وبقيت كنقلب حتى لقيت واحد الفيلم كيقتل بالضحك. وبقيت كنضحك ومراد برك حاضيني. وشويه جات واحد اللقطه بقيت كنبكي ويقول لي هذاك الحمقى علاش كتبكي؟ قلت لي مسكين بقى فيا البطال. قال لي والهبيله نوضي لبسي حوايجك باش نخرجوا نجيبوا شنو خاصنا في الدار.
ايوا طلعت لبيتي لبست شورت جين قصير. ايوا تميت نازله وغا شافني حل فمو، ولكن دغيا تعصب. قلت لي مالك حماريتي؟ قال لي طلعي بدلي دغيا. قلت لي واش حماقيتي ولا شنو؟ هو يغوت عليا قال لي طلعي بدلي دابا ولا ما غاديش تخرجي. خلعني. ايوا طلعت دغيا بدلت لبست لبسه اخرى. ايوا تميت نازله، نزلت لقيتو يلاه لبس، لابس هو تيشيرت في الابيض مزير عليه، وسروال في الكحل، وسبرديله في الابيض، ومرجع شعره اللور. قال لي ايوا هكا كون حشم دابا كون رجعتك عاوتاني. قلت لي حشومه والله. قال لي يلا تحركي. ايوا خرجنا، وتفاجأت من اللي لقيت فيراري كحله كتلمع قدامنا. مشى حل ليا الباب، ركبت وطلع حتى هو ركب، بقى غادي سايق مكسيري. مني وصلنا للسوبر ماركت دار الكاسكيطه. قلت لي علاش الكاسكيطه؟ قال لي غازي دي دخلي. ايوا دخلنا بقينا كنتقداو، هو غا حاضر راسو عصبني. حيت ليه الكاسكيطه دغيا وخبيتها. هو يتعصب قال لي اري الكاسكيطه دغيا. قلت ليه لا فقصتيني، غا حاضر راسك. يلا غيجاوب. تسمعت واحد الغوته صوت ديال واحد البنت قالت ليه مراد. ايوا درنا كانت بنت زوينه، ولكن انا زوينه عليها. جات كتجري تلاحت عليه وعنقاتو، وتا هو عنقها. وشويه جبدت تليفونها وبدات كتسيلفا معاه. هو شادها من خصرها. ما عرفت علاش حسيت بقلبي ضرني وما حملتهاش، بغيت نمشي نريشها. خليتهم ودفعت الكروسه كنكمل تقضيه. اللي لقيتها كنهزها بالاعصاب. مني درت لقيت نص سوبر ماركت مجمع عليه، وخصوصا البنات، وهو كيضحك وفرحان. يوم مشيت هزيت جميع انواع الشوكولات درتهم في السله، وهزيت واحد الشوكولاته حليتها بقيت ناكل فيها بالاعصاب. مشيت باش نخلص الشبكه عمرتها مزيان. ايوا مني وصلت باش نخلص بدات كتعوج عليا هذيك مولات لاكيس، بقات كتناقر معايا علاش حليت الشوكولاته حتى ندوزها نخلصها. وبقات تتناقر معايا حتى شفتها تسمرات. درت لقيتو مراد حتى هي بدات تتبوحط، دفعت عليه السله وخرجت تكيت على الطوموبيل وبقيت كناكل في الشوكولات. تبان ليا جاي جار السله ما دواش معايا، حل الكفر وبدا كيدخل في دوك الساشيات. عصبني. ويبان ليا واحد الطاكسي شيرت عليه، ركبت وعطيته العنوان وصلني. ايوا جبت خلصتو يلا حليت الباب، وهي تنزل عليا واحد الصرفيقه كان مراد كيغوت ويصوت. فين مشيتي؟ انا كنت كنتسناك، مني شفت لقيتك طرتي. واش كتفلاي عليا؟ كلاش من ما عندكش الحق تهز عليا يديك بنادم؟ واش نتا تسطيتي باش من صفه تحط عليا يديك؟ قال لي علاش مشيتي؟ واش هذاك التصرف اللي درتي دوين؟ كنتي نتاش هذيك قله الادب واقفه معاك بنت وانت كتعنق وتغزل في البنات قدامي. عرفناك بطل ومشهور، ولكن حشم شويه، انا واقفه معاك زعما. قال لي ودرت كاسكيطه باش تهناي وتا حد ما يعرفني ولا يخسر الجو، ولكن انتي حيلتيها، وبصفتي واحد مشهور مستحيل ما يجيوش عندي، ولكن انتي مشيتي وما تسوقتيش. خليته ودزت الكوزينه، هزيت التقديه سيبتها في الثلاجه، وطلعت لبيتي لبست بيجامتي ونزلت نصايب شي حاجه تاكل. ما لقيتوش هو. مشيت للكوزينه صايبت واحد الساندويش على شكل برجر، جاو فنين، ودرت عصير وديتهم حطيتهم فوق الطابله. هزيت دياولي ديتهم للصالون وبركت خدمت التلفازه. ما لقيت والو من غير واحد الفيلم بقيت كنتفرج فيه ديال الخليع. ايوا شويه سمعت صوت مراد نازل، ما تسوقتش ليه. درت لقيتو بارك كياكل. ايوا كملت انا الفيلم ديالي وانا ميته بالخلعه. مشيت حطيت المعن في الكوزينه وطلعت لبيتي. تسكيت داني نعاس. ايوا نعاسي ما كملش، حيت بدات كتجيني كوابيس من هذاك الفيلم. خفت بزاف صراحه، ما قديتش نبقى بوحدي. تشجعت ومشيت عنده. دقيت ما جاوبش، عاود دقيت، حليت الباب لقيته ناعس بحال شي ملاك. مشيت بقيت كنشوف فيه، حركته ما فاغش. قلت ليه مراد مراد فيق عافاك. هو كيدوي وعينيه مغمضين. قال لي شنو واقع مالكي؟ قلت ليه راه خفت. هو يحل عينيه قال لي بالسيف وانت كتفرجي في داك العجب. هو يكحس شويه خلى بلاصه خاويه، قال لي اجي تنعسي حدايا. قلت ليه اوكي، وتكيت حداه وبقى على نعستو، اما انا عطيته بالظهر ورجعت درت عنده حيت خفت. قلت ليه تصبح على خير. قال لي وانتي من اهله؟ دار جهتي ولينا كنشوفوا في بعض. غمضت عينيا ونعست. وافقت الصباح على موقف محرج، يدينا مشابكين في بعضنا ورجليا بين رجليه. فعلا كان المنظر ديالنا مضحك. يلا بغيت نتحرك نسلت فاق ناري على فرشه، وليت مزنقه. قلت ليه صباح الخير. قال لي صباح النور. قلت ليه ممكن ترخف يديا حيت بغيت نوض.
عاد عاقب براسو. ايوا رخفني، نط بالزربه ووقفت ومشيت لبيتي، دوشت وبدلت، لبست حوايجي وهبط، لقيتو باقي ما نزل. درت عصير ديال الليمون والطوست، وحطيت واحد الكيكه والفرماج والقهوه، حطيتهم فوق الطابله تنزل باناقته، لابس كوستيم في الكحل مع صباط كحل كيبري ومطلع شعره. قلت لي فين غادي؟ قال لي للشركه، خرج لي واحد الاجتماع على غفله. لي عافاك نمشي معاك؟ قال لي لا، بقاي هنا نسالي ونجي. قلت لي عافاك، الا كنت عزيز عليك راه قنط هنايا، طلع نبدل وننزل كمل فطورك انت. ايوا طلعت طايره لبيتي، لبست صالوبيت تجن مزيره ورشيت ريحتي وهزيت تليفوني ونزلت، بقى كيشوف فيا. تحركنا، ولكن هاد المره كانت طوموبيله غاير على الاخرى، كحله وكتبري. قلت لي واعره. قال لي ركبي ركبي الحمقى. ايوا خدمت المزيكا، بقى مراد كيسوق، توصلنا قدام واحد الشركه كبيره، غا دخلنا كلشي واقف احتراما. اما انا فكنبان بحال شي برهوشه، شدني من يدي وبقى غادي ودخل جلس، وانا بقيت كنبرقق، بقيت كندور تدق الباب ودخلت ديك الصفريطه مخرجه صدرها كامل برا، داخله كتعوج. قالت لي مسيو مراد الاجتماع من بعد نص ساعه، وبركة تتعوج وانا باركه نضحك. قال ليها شكرا. ومنين ساليت الضحكه ديالي لقيتهم كيشوفوا فيا، ويقول يا مراد علاش كضحكي؟ قلت لي لا والو. ويقول لها تقدي تفضلي دابا النور حتى من بعد الاجتماع. خرجات وانا بقيت كنخنزر على اللطافه اللي دوا بيها معاها. ويقول يا مراد اش هاد الاحراج درتي البنت؟ قلت لي مالي كذبت، شو كي دايره؟ تقول زرقاء في العطريه وقالت لك نور. هو برك يضحك عليه، قال لي حامقه، قال لي بركي بركي. مشيت للطابله ديال الاجتماعات وبركت بقيت كانت كونيكطا. قال لي شمس ممكن تمشي تبركي مع نور تيدوز الاجتماع؟ قلت لي واخا. ومشيت، بقات كتخنزير فيا ما تسوقتش، بركت في الكرسي حداها. وبقيت جالسه وشويه بديت تنبقشش في شي وراق، وهي تقول لي واش ما كتريحيش؟ قلت لها تدوي معايا؟ قالت لي لا مع خيالك. تقول لي واش انتي خت مسيو مراد؟ قلت لها لا انا خطيبته، بانت ليا تزيرات السيده. قلت لها رخفي فيك النفس شويه وغطي داك الصدر. تعصبات، هزات الكاس ديال القهوه سخون وخواتو على يدي عادي بكل بروده. قالت لي باش تعلمي تعايريني. وانا بديت تنغوت وتنبكي. مراد هو تم خارج، مراد كيجري عندي ويقول لي حياتي واش بخير؟ يلا نديك للسبيطار. ناري قال لي حياتي دار عند نور وصرفقها. قال لها انتي مطروده. خدا الكاس ديال الماء وخوا على يدي وهزني بين يديه وداني للطوموبيل. اما انا غارقه في البكاء حيت يدي حرقاتني بزاف. ايوا وصلني للسبيطار، غا شافوه وبداو يتجاراو، دخلوني لواحد الغرفه، دهنوا لي يديا بواحد البوماده وداروا لي فاصمه، وخرج ودخل مراد. قال لي صافي صافي سكتي صافي من البكا. قلت لي هذيك راه حمقى، قال لك نور راه سحت الليل هذيك. هو بدا يضحك، قال لي مسطيه يلا اجي نمشيو للدار. ايوا شد ليا في يدي اليسريه اللي صحيحه ومشينا. وصلنا للدار، طلعت لبيتي، بغيت نبدل ساعه السنسله اللي في جنب الصالوبيت حلفت 3 حلات، وايدي ضراني ما قديتش. مشيت عنده لبيتو، غا حليت ودخلت ما لقيتوش. يلا غدا خارجه باش ننزل تحل الدوش وخرج. وعلى عضلات عنده كلاوي عليه فوطه من التحت وفوطه صغيره كيمسح بيها شعره. ناري شحال زوين. قلت لي بالصحه والراحه؟ قال لي الله يعطيك الصحه. قال لي باغي شي حاجه؟ قلت لي لا لا زعما ويقول لي واه بشويه عليك. قلت لي يدي ضراني ودويت بواحد السرعه. قلت لي والسنسله ما بغاش تحل. قال لي واجي قربي. ومشيت عنده بخطوات متقله، وقفت حداه، حط يدي على السنسله وحلها. قلت لي شكرا. قال لي هانيه. قال لي لا بغيتي شي حاجه قوليها ليا. قلت لي اوكي. ايوا درت باش نمشي الساعه ويشد لي يدي، دفعني جهه الحيط وعنقني. بقى معنقني ما طلقنيش. انا في الاول بقيت ساهيه، حتى في الاخر داركت الموقف ودفعته بيد الاخرى اللي صحيحه، وخرجت بدون نطق كلمه. مشيت لبيتي، حيدت حوايجي ودخلت للدوش، طلقت الرشاشه وحاولت نبعد يدي على الماء. يا ربي هو علاش كيتعامل معايا هكا؟ قبيله قال لي حياتي وخاف عليا وديما مهتم لامري. اوف انا مالي كنفكر فيه، وهو عاجبو راسو قبيح وملاكم، ولكن زوين وحنين ودرويش. ويلي وانا علاش بديت كنشكر فيه بلاص ما نعايرو؟ لا لا هادي باينه بغيتي ولد المدير، صاحب اشهر الشركات وبطل الملاكمه.
صافي نساي، بقيت كنهضر بوحدي، هو اكيد كيعتبرك عادي، غير في ديك اللحظه تقرب منك وصافي. اوف ايوا كملت الدوش ديالي، بقيت كندوش غير بيد وحده، خرجت لبست حوايجي. ايوا نزلت لقيتو في الكوزينه، ايوا مشيت وقفت حداه، قلت ليه شنو كدير؟ قال لي كنطيب شي حاجه، واخا ما عرفتش هادشي شنو كندير. قلت ليه وتسنى نعاونك. قال لي لا يديك راه ضارك. قلت ليه اوكي غير نوريك وانت طيب. قال لي واخا. قلت له بعدا الاولى هز هذوك الكمين باش ما تعنكش. قال لي واخا لالا. وفعلا هز الكمين وبديت كنوريه شنو يدير. وريتو صايب سباكيتي بالكفته والصوص طوماط، وجبت كوكا من الثلاجه وقاد سباكيتي في الطباسل. قلت لي كتعرف طيب؟ ويقول لي هادشي علاش قدرك الله من الصباح وانتي تاكلي في شيبس؟ حيت انا باركه فوق البوطاجي ونقب من شيبس. قلت ياك نستاهل انا اللي مصدعه راسي. ايوا نقصت من فوق البوطاجي وبديت خارجه، تشدني قال لي تقلقتي؟ قلت صافي بعد مني. ايوا دورني وحاصرني في البوطاجي مورايا وهو قدامي. قال لي ودابا باقا مقلقه؟ قلت له وبعد غنمشي. قال لي لا. قلت لي شنو لي لا؟ والله حتى فيا الجوع. هو يقول لي وصافي يلا غناكلو. وغا بعد ومشيت دغيا بركت في بلاصتي في الطابله. جا وجاب معاه طباصل وفورشيطات، ورجع جاب الكيسان. يقول لي يلا تعالي انا غنوكلك. وجر الكرسي تا وليت قريبه ليه وبدا كيهز ويوكل فيا. شبعت؟ قلت لي صافي شبعت. قال لي بغيت نقول لك شي حاجه. قلت لي قول. قال لي الاسبوع الجاي غنبدا ندرب على الكومبا. قلت لي واخا مع من الكومبا؟ قال لي ما كتعرفيش. قلت له ويلا جات فيك شي ضربه؟ قال لي عادي غنطاقيها عادي. قلت له ويلا غلبك؟ قال لي مستحيل، وانا علاش كنتدرب؟ قال لي يلا طلعي تنعسي باش ترتاحي وانا غنجمع الدنيا ونطلع. يلا تصبحي على خير. قلت له تلقى الخير. طلعت لبيتي تكيت ودويت مع علي. قال لي بلي غيجي من بعد 4 ايام. ايوا قطعت معاه وتحل الباب. مراد قال لي اجي بعدا نبدل لك الفاصمه عاد نعسي. قلت ليه واخا. ايوا برك حدايا وبدا كيبدل لي الفاصمه. ايوا داوا ليا يديا ودار لي فاصمه جديده. قلت ليه شكرا. قال لي هانيه. وناض مشى لبيتو وانا تكيت تنعست. ايوا في الصباح فقت دخلت غسلت سنيناتي ووجهي وجمعت شعري وهبطت كنشم في ريحة القهوة. نزلت لقيت الطابلة مزوقة فيها القهوة الطوست الفرماج الحليب الكرواسة مهم كل شي. وبارك مبتسم. قلت لي صباح الخير. قال لي صباح النور. قال لي بركي تفطري. قلت لي تبارك الله عليك معمر الطابلة. قال لي راني واخا هكاك راه حادك. قلت لي اها اله لا يخطي الباتيسري وصافي. هو برك يضحك قال لي واخا هكا شي حوايج دياولي. بركت كنفطر معاه. قلت ليه المهم شكرا بزاف على الفطور، فطور زوين. قال لي تستاهلي. قلت ليه بغيت نخرج. قال لي لا غتمشي معايا للشركه هي الاولى عاد غنخرجوا. قلت ليه واخا. ايوا ركبنا كالعاده وانطلقنا تا وصلنا للشركه. وصلنا لبلاصه السكرتيره لقيتها بلاصتها بنت زوينه ومدايره الزيف والنور في وجهها. قالت لي مرحبا بمدام العالمي. قلت لي شكرا حبيبه. ايوا جرني مراد المكتب وانا كنفكر في هاد مدام العالمي. ايوا وصلنا المكتب دخلنا ونطرت يدي. قلت لي اش هاد مدام العالمي عاوتاني؟ قال لي لا عادي شنو فيها؟ قلت له لا سميتي انسه فاروقي. قال لي من اليوم لا سميتك المدام العالمي. قلت لي واش مرضتي ولا مالك بصفتك شكون تعطيني كنيتك؟ هو كيغوت وبدا يدوي والشركه كامله وقيله سمعاتو. قال لي بصيفطي واحد كيبغيك وكيتسطى عليك كل نهار كنبغي نقولها لك وكتحبسني شي حاجه فهمتي؟ دابا انتي ديالي بوحدي وتا واحد ما عنده الحق فيك من غيري انا. وانتي من اليوم مدام العالمي بغيتي او كرهتي كتفهمي. قلت لي ما عندكش الحق انا ندير اللي بغيت وتا حاجه ما غنديرها بزاز. ما جيت فين نكمل هضره تصرفقني. ايوا طحت جمعت الوقفه وخرجت كنجري لقيت سانسور عامر هبط في الدروج وهو موراي كيغوت بسميتي. بقيت غاده تخرجت من الشركه وما عرفتش علاش بديت كنبكي. ايوا نمشيو دابا عند مراد. بقيت تابعها وهي غاده كتجري تشدت الطاكسي ورجعت للدار. يوم مشيت انا ركبت في طوموبيلتي ولحقت عليها الدار. ما بغاش تهضر معايا دخلت البيت سدات عليها البيت. قلت لها عافاك حلي بغيت نهضر معاك ما بغاتش. قالت لي بعد مني سير بحالك. ايوا خليتها دوزنا ديك الليله ما هضرتش معاها. مشيت لبيتي بقيت نفكر في داكشي اللي درت. ايوا نعست وفي الصباح
كانت عندي الكومبا فقت وجدت راسي فمشيت وبرت اعصابي وعطيت الحريه للوحش اللي شحال هادي وانا خازنو. بقيت كنضرب فيه كل ما تفكرت شمس وضحكتها، كنزيد نضربو رجعتو بحال فعلا شبح كيخلع. بقيت كنضرب حتى طيحتو. ايوا ما وقفتش، بقيت كنضرب رغم محاولات المدرب باش يبعدني، ولكن انا ما حبشت حتى لفظ انفاسه الاخيره وخديت البطوله كما كنت موعد شمس. ما احتفلتش معاهم كيف العاده، بالعكس دغيا انسحبت اليوم ومشيت رجعت للدار. ايوا رجعوا دابا عند شمس. دخلت للدار معصبه، سديت عليا البيت، بقيت كنغوتها بوحدي، طلع ليا الدم. وفي الحقيقه عجبني الحال حيت ملي صارحني بالمشاعر ديالو من جهتي، حيت فعلا حتى هو كيحس بشي حاجه من جهتي، ولكن ما حملتش راسي علاش تعامل معايا بديك الطريقه، علاش غوت عليا في الشركه وعلاش تصرفقني. غير سد عليا في البيت وكنبكي تداني نعاس. وفقت في الصباح لقيتو ما كاينش، صيبت راسي الفطور وفطرت وساليت جمعت الروينه وبقيت جالسه في الصالون كنتفرج في التلفازه. ايوا جات العشيه واحد شويه تنسمع في شي موسيقى، نط حليت البالكون تصدمت لتحت في الشارع طريق عامر بالورد بيض واحمر ومكتوب فيه I love you شمس. ايوا خرجت من بيتي بقيت نازله من دروج، حليت الباب ديال الدار لقيته كله ورد، بقيت تابعه داك الورد. لقيت مراد هاز بوطه فيها خاتم ويقول لي كنبغيك وكنموت عليك، عافاك تقبلي تزوجي بيا وسمحي لي بزاف على داكشي اللي درت لك. حتى نفكر هو تعصب مرضاش ودار، قلت لي لا تنضحك معاك راني موافقه. ايوا ركب لي الخاتم وعنقني، بدا تيغوت كنبغيك، قلت لي حتى انا. قال لي انتي شنو؟ قلت لي انا كنبغيك. ايوا هزني وبقى كيدور بيا، قلت لي واش انت حمق؟ قال لي هذا اسعد نهار في حياتي ملي قبلتي بيا. ايوا داز داك الاسبوع رجعنا للمغرب وجاب هو باه ومو جاو خطبوني من عند ماما وبابا وعالي، وقررنا نديرو العقد من بعد اسبوع. فعلا داكشي اللي درنا. نهار العرس اليوم اللي كتحلم به كل بنت، لبست اللبسه الخضراء ديال الحنه، جيت زوينه. اما هو لبس كوستيم في الكحل. ايوا لبست شي 6 لبسات. ايوا الاخيره هي الكسوه البيضاء اللي اختارها ليا مراد، ما بغانيش نتعرى حيت كاينين رجال. ايوا ما قلت لكمش غسان نتزوج باحلام. ايوا المهم جارني مراد الحلبة الوسط، خدموا لينا اغنيه وتطلق الدخان وبدينا كنشطحوا عليها بجوج، والناس دايرين بينا وكيصفقوا. وهو يهمس ليا في ودني قال لي احسن لحظه في حياتي، البنت اللي بغيت ولات مرتي. ايوا كملنا شطيح وجات لحظه ديال الوداع. تودعت مع ماما وبابا حيت غنمشيو لامريكا. مشيت بعدا لبيتي بدلت لبست واحد الجلابه خيطاتها ليا ماما واعره وجاتني على الفورمه ديالي. ايوا شدينا الطريق لامريكا، وصلنا للمطار، ركبنا في الطياره وتكيت على كتف مراد ونعست. بقيت ناعسه تفيقني مراد ومشينا للفيلا. طلعنا هاد المره بيت واحد. ايوا حيد جلابيتي وهزيت بيجامه ديال الصيف ودخلت للدوش بدلت حوايجي. ايوا دوزنا ديك الليله مزيانه الحمد لله. ايوا نط دخلت للدوش دوشت، نزلت لقيتو حاط الفطور، مشيت بركت حداه. قال لي صباح الاحلى عروسه في هاد الدنيا. قلت لي صباح الخير. قال لي يلا فطري وعندي لك مفاجاه. ايوا فطرت انا ومراد، مني كملنا نضنا خرجنا لقينا الشيفور واقف. طلعت انا ومراد اللور وتكيت على كتفو، بقى سايق بينا شويه وصلنا. قال لي دابا غمضي عينيك. قلت لي علاش؟ وقال لي وغمضي عينيك. ايوا غمض ليا عينيا بباندا ونزلني شاد في يدي، بقى غادي بيا بشويه حسيت بالبرد بزاف ضرب ليا في وجهي. قال لي دابا يلا حلي عينيك. حليتهم لقيت قدامي هليكوبتر خاصه. قلت لي واو واش ديالك؟ قال لي وييه هذه هي اللي غتوصلنا فين غندوزو انا وحياتي احسن شهر عسل. ايوا طرت عليه عنقته، قلت ليه كنبغيك. قال لي حتى انا تنموت عليك. ايوا ركبنا فيها وطارت بينا واو على مناظر. قلت ليه ولكن مراد ما جبتش حوايجي. قال لي جبتهم غاتهني ضربت الحساب لكل شيء. ايوا بقينا الوقت كامل وحنا كنضحكوا حتى حطت بينا الطياره في اسبانيا، حيت ديما كنت كنقول مراد بلي امنيتي نجي ليها. قلت ليه شكرا بزاف احسن مفاجاه درتيها ليا. ايوا دوزنا شهر ولا في الاحلام، مراد كيعاملني بحنيه وما بقاش هماجي.
صراحة أحسن حاجة ممكن توقع لك هي أنك تلقى حب حياتك، تلقى شخص كيخاف عليك كتر من راسو، ويمكن كيخاف عليك حتى من راسو. مراد راجل بمعنى الكلمة، حنين وظريف متفهم، واخا كيغير بزاف. ايوا الكومبا قليل فاش كيديرها، مبقاش كيديرها بزاف. ايوا رجعنا لامريكا ودازت شي 6 شهور على زواجنا. خويا علي خطب واحد التيزه امريكيه، وغسان استقر في فرنسا مع مرتو احلام. اما انا ومراد ديالي فاستقرينا في امريكا على قبل خدمته. ايوا اليوم كالعاده دوزت نهار في الدار ومراد مشى لخدمته. ايوا جا الليل دخل عيان دوش وخرج ونعسنا، وشويه ضربتني الفيقه مع 4 ديال الليل. قلت ليه مراد فيق. قال لي مالك اش كان؟ قلت ليه بغيت الفريز. قال لي اوف خلعتيني، نعسي حتى الغدا ونجيبو. وبديت انا نبكي ليه، قلت ليه لا والو بغيتو دابا ماشي سوقي. قال لي وصافي حياتي هاني غنوض نجيب لك. قلت ليه غنمشي معاك. قال لي واش تسطيتي؟ لا نعسي تنجي. قلت ليه لا بغيت نمشي معاك. ايوا نط لبست غير المونطو الفوق البيجامه، كنت لابسه غير البيجامه، ولبست بانطوفتي وخرجنا ركبنا في الطوموبيل. مراد كيسوق وكيتفوه مسكين عيان وخرجته. بقينا غادي توصلنا لواحد بحال المول صغير كيبقى حال. دخل جاب ليا الفريز ورجع، خديته من عنده وطحت فيه عمية. قال لي غير بشويه عليك يا هاد المراه. قلت لي بعد مني. قال لي ناري جاتك الحاله عاوتاني. قلت له بعد مني عطيني ابتساع. ايوا شد الطريق تا وصلنا للفيلا، وانا باقا هزه الميكات الفريز في يدي وكناكل فيها. ومراد غا حاضيني. وصلت لبيتنا تكا مسكين كاو عيا، ولكن والله لا نعس فين ما كيغمض عينيه كندير ليه شي حاجه تينوض. قال لي وحياتي خليني نعس راني عيان. واش حماقيتي تكيت نعسي؟ قلت لي لا ما بغيش وتا انت غتبقى فايق. قال لي غتنعسي لا؟ ايوا تعصب. قلت لي اها صافي بالناقص. ايوا لحت عليه المانطا، هزيت الفريز ديالي ومشيت لبيت اخر. قلت لي ونعس دابا. ايوا شويه حسيت بيه كيلعب لي في وجهي. قلت لي غتحيد ايديك لا؟ قال لي وصافي نوضي شوفي الخمسه هادي وحنا باقيين فايقين. قلت لي وسير نعس شكون حبسك؟ قال لي لا ما غيديني نعس تكوني معايا. ايوا هزني وداني البيت. ايوا عنقني ونعسنا بجوج. وتانا نعست فقت في الصباح عيانه. دخلت للدوش دوشت وخرجت، لبست حوايجي ونزلت لقيت الفطور واجد وحدها واحد الورقه مكتوبه فيها صباح الخير حياتي. اضطريت نخرج بكري، خليت لك الفطور تفطري مزيان حتى نجي. ايوا بركت فطرت ومشيت بركت في الصالون كنتفرج حتى صونا ليا التليفون. قلت ليه وي حياتي؟ قال لي حياتي صافا؟ قلت ليه الحمد لله. قال لي فطرتي؟ قلت ليه قال لي وشويه غنجي خاصك شي حاجه؟ قلت ليه دابا نصيفط لك في ميساج. ايوا قطعت معاه وكتبت ليه جريده ماشي ميساج. قلت ليه شوكولات نوتيلا كوكا بيتزا فريز كلاص البيمو دانون. قلت ليه هادشي كامل بغيتك تجيب منه بزاف وبسلامه. ايوا طفيت التليفون كنتفرج شي ساعه عاد سمعت الصوت ديال طوموبيلتو. بقيت مقابله الباب حتى صونا. قلت اويلي عمرو صونا. نط حليت لقيتو عمر يديه بجوج ميكات. قلت له ويلي مالك على هاد الحاله ارا نهز معاك؟ قال لي حيدي غير من الطريق. ايوا دخل حط داكشي في الكوزينه ورجع برك حدايا. قال لي مالك على هذاك الشيء كامل؟ انا جبت لك جميع داكشي اللي عجبك، تعاودي تفيقيني كيما البارح في الليل نتفاهم معاك. قلت لي صافي كون هاني. ونط الكوزينه كنستف داكشي، حسيت بالدوخه ولكن كملت بقيت كنستف طحت ما عقلت على والو. حليت عينيا على وجه مراد مبتسم. قلت شنو واقع؟ قال لي كنبغيك. قلت لي رجع لله ويقول لي كنموت عليكم بجوج. قلت لي اها شكون هذه اللي كتبغي من غيري الغدار؟ ايوا حط يدي على كرشي وقال لي الصراحه كنبغيكم بجوج. قلت لي حيد يديك. قال لي وشنو ما نلعبش مع بنتي؟ قلت لي كيفاش؟ قال لي راه انت حامله. قلت لي حلف بالله. قال لي والله يلا خرج الطبيب غا دابا. ايوا برك حدايا وعنقني وتا انا عنقته. بقينا معانقين صراحه. منين كتسمعي باللي حامله كتنسي كلشي، كتحسي باحساس الامومه وكتحسي باللي وليتي مسؤوله، خصوصا الا كان معاك الشخص اللي كيبغيك. ايوا دازو 4 شهور دخلت في الخامس. ماما وبابا كيجيو مره. اما مراد حاطني في عيني واخا مدوزها عليه في الوحم، ديما مفيقه بالليل مسكين. وصحتي ما بقاتش كيما كانت، ديما كنسخف وعيانه وما نقدش نوض. ايوا اليوم عندنا الفحص عند الطبيب.
ايوا الكريشه باينه بزاف واخا باقا يلا في 5 شهور. ايوا لبست لبسه عاديه وبينت ليا الكريشه. نزلت انا ومراد للطوموبيلتو ولا كيسوق غير بشويه. ايوا وصلنا دخلنا الكلينيك، مشينا عند الطبيب دار ليا الفحص قال لنا مبروك عندكم توام. انا ومراد صدمنا. مراد نزلت دمعه من عينه ومسحها، عنقني وانا عنقته. قال لي الطبيب عندكم بنت وولد. ويشوف مراد قال ليه ممكن عافاك واحد دقيقه، انا وياك على انفراد. قلت لي انا يا مراد غنخرج برا حتى تسالي وتبعني. ايوا خرجت بركت كنقيس في كرشي وكنضحك. دابا انا عندي توام. ايوا ندوزو الحوار اللي دار بين مراد والدكتور. قال لي مراد كاين شي حاجه؟ قال لي عندي واحد الخبر ما بغيتش نقولها قدام مرتك، احتمال انت ما تبغيش تخبرها. قال ليه مراد دوي دغيا شنو واقع؟ قال ليه قريت الملف ديال مدام شمس وعرفت باللي الرحم ديالها ضرر شويه. هادشي اللي غيخلي انها مني يوصل وقت الولاده اكيد غنفقدوا شخص، يا اما الجنين او الام ديالهم. قال ليه موراش هادشي انت تتقول ما يمكنش، واش ما كاين حتى حل؟ قال ليه للاسف انا يلا قريت الملف قريته. في الاول كنت غنخليها دير اجهاض بين ما دير العمليه للرحم، ولكن دابا ما عندنا ما نديرو من غير انكم تدعيو معاها. ايوا الطبيب كتب ليها شي ادويه اللي غيعاونها باش ما تبقاش تعيا. خرج مراد بلا ما ينطق حتى كلمه، هو كيفكر واش يقولها لشمس خيار صعيب، واش يفقد واحد من ولادو ولا مرته. مشيو دابا عند شمس، قلت لي حياتي شنو بغى الطبيب؟ هو ابتسم بزز قال لي غير باش ما نبقاش نعصبك وصافي. قلت لي اوكي يلا نمشيو عافاك، واخا ندوزو نشريو شي حاجه للبيبي. ايوا مشات شمس ومراد المحل بيع الالبسه الاطفال. بقيت كندور ما خليت ما شريت، واللي شريتها بالازرق كنشريها في الغوز. ولكن مراد كان كيبان ليا ساهي وكيفكر بحال الا هموم الدنيا فوق كتافو. كملنا ورجعنا للدار. طلعت حطيت داكشي في البيت اللي صايبنا بالبيض والحمر وفيه ناموسيه بيضاء، ولكن دابا غنزيدو وحده زرقاء. قديت داكشي في البيت ومشيت بدلت وتكيت حتى جا دخل حدايا مراد وعنقني قال لي شمس كنبغيك. قلت لي حتى انا. قال لي عمرك تخليني ياك؟ قلت لي عمري واصلا ما نقدرش. حسيت بالدمعه ديالو طاحت. قلت لي مراد مالك ياك لاباس؟ قال لي والو غير فرحت حيت غيولي عندي بنت وولد من حياتي ومرتي. قلت لي الله يخليك ليا. ايوا بقينا معانقين حتى نعست. هكا دازو شهرين ونص ولات عندي 8 شهور ونص وصحتي غادا وكتدهور. ما عرفت علاش حتى النهار اللي غادا نعرف الحقيقه كنت باركه سمعت طوموبيل مراد. قاومت ونط من بلاصتي، بديت نازله وسمعت مراد كيدوي في التليفون. سمعتو تيقول شمس بخير، لا ما نقدش نتخلى عليها، مستحيل نقولها ليها، لا غتزيد تمرض. مني سمعتو فهمت باللي كيبغي شي وحده وما قادش يقولها ليا. ايوا قطع ودار عندي تصدم. قال لي شمس شنو كديري هنا؟ قلت لي كتبغي شي وحده اخرى ياك؟ وبديت كنبكي. غاسير عندها ما كاين لاش تخلى عليها. هو مراد خرج على السيطرة وبدا تيغوت ويعصب. قال لي راه بنتي اللي ما قادش نتخلى عليها، انت حياتك في الخطر، خاصني نضحي بك ولا بالبنت؟ ما نقدش شمس. قلت لي مراد كرشي كضرني. ايوا هزني دغيا داني للطوموبيل وكسيره للسبيطار. اما كرشي كنحس بها كتقطع شويه، بديت كنحس بسخونيه بين رجليا وبديت كنفقد الوعي. وصلنا وانا حاله عينيا غا بزز. هزني مراد بين يديه ودخلني جابو فاش حطوني. قلت لي مراد عافاك عتق بنتي وتهلا فيهم بجوج عافاك. قال لي صافي شفت انتي ما غيوقع لك والو. ايوا فقدت الوعي. ايوا نرجعو دابا نمشيو عند مراد. من بعد ما سمعت داك الخبر ما بقيتش قاد نعيش بلا شمس ولو دقيقه وحده. رجعت عند الطبيب قال لي بلي البنت اكثر عرضه للخطر، خاص نضحيو يا اما بشمس والا البنت. كنشوف شمس كتدمر قدامي وما قادر نقول ليها والو، وكنخليها حتى تتنعس ونبقى حاضيها. وشحال من مره طاحوا دموعي. ماشي معنى انني راجل فما خصنيش نبكي، لا. منين تعلق الامر بشمس بكيت. ايوا ملي شفت شمس سمعت كلشي الحوار اللي هدرت مع الطبيب في التليفون، تعصبت وعاودت ليها كلشي. شدها الوجع وديتها للسبيطار دغيا. مني بغيت ننزلها لقيتها نزفات دغيا. دخلتها ما تحملتش انها غتبعد عليا، ما كنتخيلش حياتي بلا بيها. ايوا دخلوها لغرفه الولاده وانا بقيت برا كندعي معاها باش تحفظهم ليا كاملين يا ربي. ايوا عيطت لماماها وباباها قالوا لي بلي غيشدوا الطياره وعلي غيجي حتى هو. وبقينا كنتسناو حتى سمعت صوت شي بيبي كيبكي. فرحت بزاف وطاحوا دموعي، ولكن دغيا
مشيت الابتسامة مني تفكرت شمس. تسمعت صوت البيبي الثاني شوية، بداو الأطباء كيجريو. مشيت شنقت على واحد منهم، قلت لي شنو واقع دوي؟ قال لي خليني نمشي، راه حنا كنفقدوا المريضة. ايوا طلقت وطحت الارض، يا ربي تحفظها وتخليها ليا. خرجوا لي الملائكه ديالي صغار، اذنت ليهم في ودنهم وداوهم يغسلوا ليهم. ايوا دازت شي ساعه عاد خرج الطبيب، قلت ليه شنو واقع؟ قال لي الحمد لله، في الاول جاها نزيف، نقدنا الاطفال حيت الولاده كانت مبكره، ولكن هي كان صعيب الامر ديال مدام شمس. كانت هي كانت تتجاوب معنا وقدرنا نحبسوا النزيف، دابا تسناو شويه وغتفيق. راه قدرنا نديروا ليها عمليه الرحم ويمكن ليها تحمل مره اخرى. ايوا مشى الطبيب من بعد ما شكرتو. مشيت للدار طاير، جبت حوايج الملائكه ديالي والشمس، ورجعت لقيتهم محولوها الغرفه العاديه. دخلت شفتها وخرجت من بعد ما عيطت للممرضه باش تبدل ليها، وانا مشيت عند الوليدات ديالي. سبحان الله، البنت كتشبه ليا والولد لمو، شادين العكس. لبستهم بجوج الحوايج اللي شرات ليهم شمس، وهزيتهم بعد ما وراتني الممرضه كيفاش نهزهم. ايوا هزيتهم، مشيت عند شمس حطيتهم حداها. ايوا نرجعوا دابا عند شمس. بديت كنحل عينيا على الضباب وكنقول غا سميت مراد. حليت عينيا ولقيتهم دايرين بيا ماما وبابا وعالي، ومراد حداها جوج كونات. قلت ليه مراد فين هي بنتي؟ قال لي ها هي حياتي حداك هي وولدنا. قلت ليه عطيهم ليا عافاك. قال لي ما تقديش تهزيهم حتى تبري شويه. قلت ليه غا حطهم حدايا. ايوا هزهم وحطهم حدايا. ووينو شحال فنين، البنت مبرونزيه شويه بحال مراد، اما الولد بيض بحالي. هو يقول لي شنو غتسميهم؟ قلت لي انا غنسمي الولد وانت سمي البنت. قلت لي انا غنسمي ولدي كرم، ومراد اختار سميت ملاك. قلت لي ملاك غتسميه على سميت حبيبتك. وكلشي اللي تماك بدا يضحك. ايوا بقيت يومين في المستشفى، عاد خرجت مشينا للدار. بقات معايا ماما يومين ومشات حتى هي، وعلي تا هو رجع لخدمته. اليوم فقت ما لقيتش مراد، مشيت للبيت مالك وكرام. يلا غنحل. سمعت صوت مراد كيدوي معاهم، تيقول لهم الملائكه ديالي عرفتوا شحال كنبغي ماماكم، وانتي حديد دانا كنتي غتبعديها مني. ايوا دقيت ودخلت، قلت لي كتفقوا عليا؟ قال لي لا، كنت كندوي معاهم. ايوا عنقني وبقينا نلعبوا مع وليداتنا. وهذه هي قصتي مع مراد. المهم، لا مكتبه لك شي حاجه مكتبه، الا كنتي كتبغي شي حد فالله غيبقى جامعكم دائما. لهذا قوموا على قبل حبكم.